الشعيرات الدموية أو عروق العنكبوت هي عبارة عن عروق صغيرة خالص ممكن تظهر لوحدها أو في شكل تجمعات من لون أحمر أو بنفسجي أو أزرق. يمكن ملهاش أضرار أوي صحية، ولكن طبعا الشكل الجمالي بتاعها بيضايق ناس كتير. النهارده هنتكلم عنها، عن أسبابها، عن طرق الوقاية منها، وكمان الأوبشنز المتاحة للعلاج. وهنتكلم بشكل كده بسيط عن الدوالي والفرق بينهم، علشان في ناس كتيرة بتتلخبط ما بينهم. السلام عليكم، معاكم منى صبري، دكتوره صيدلانيه. بعمل لكم فيديوهات كتير عن كل حاجه، مش بس الجمال، لا، زي موضوع النهارده كده، موضوع مهم ناس كتيره بيسالوني عنه، واي حاجه تخص الصحه العامه. اهم حاجه ما تنسوش تدوسوا على زر الاشتراك لو انتوا اول مره تشوفوني، وتفعلوا زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد من القناه اول باول. كمان تروحوا على الفيسبوك والانستجرام، هتلاقوا هناك ان شاء الله محتوى تاني بيتقدم، وهتستفادوا في اي مكان انتوا موجودين فيه. وجروب البنات مهم جدا للاسئله بتاعتكم عشان تتكلموا فيه براحتكم بخصوصيه، تسالوا عن اي حاجه انتوا عايزينها. الاورده العنكبوتيه عباره عن شعيرات دمويه صغيره خالص، ممكن كده تظهر لي تحت الجلد على شكل خيوط، او ممكن تتجمع مع بعضها في شكل شبكه. ده اللي بيخلوها مسمينها الاورده العنكبوتيه. واكتر اماكن بتظهر فيها هي الوجه والفخذ عند اغلب البنات. كمان ده ما يمنعش انها ممكن تظهر في اماكن تانية عادي. الشكل اللي بيظهر لنا ده بيكون نتيجه ان حصل توسع في اوعيه دمويه قريبه من سطح الجلد، اتوسعت فابتدت تظهر لي، ابتدى لونها ده يبان، ولكنها اوعيه دقيقه جدا جدا. وده هنا لازم نفرق ما بينها وما بين الدوالي اللي بيحصل برضو فيها توسع، لكن في فينز وعروق كبيره شويه، حجمها كبير. بيكون في مشكله في سريان الدم فيها نتيجه ان حصل طبقه ضعف او تلف في الصمامات اللي بترجع الدم للقلب، فبيبتدي الدم يرقد فيها تحت، فبتوسع وبتضغط لسطح الجلد، وبتبقى بارزه لبره زي ما انتم شايفين كده في الشكل. واللي بيكون مصاحب ليها كمان تورم وانتفاخ وهرش في المكان ده والم. فهنا الفكره مش مجرد بس شكل جميل، لا، في الدوالي الموضوع ممكن يكون ليه ابعاد صحيه تانية، بيخليني لازم ان انا اتابع مع دكتور واتابع بعض النصايح، زي ان مثلا ما اقفش فتره طويله، اني ارفع رجلي لفوق علشان اساعد الدم يرجع للقلب. كمان شراب الدوالي من اهم النصايح اللي بنصح بيها الناس اللي فعلا بيعمل سبورت ودعم للاوعيه الدمويه دي. فعشان كده الدوالي لازم نروح لدكتور ونتابع معاه. اما الاورده العنكبوتيه فهي بنسبه 95% مجرد مشكله جماليه بس، ملهاش اي تاثير خالص على الصحه، ولا في منها خوف او قلق. يمكن السبب الاساسي اللي بيخلي الاورده الدقيقه دي تتوسع كده فجاه مش معروف، ولكن وجدوا ان في عوامل كتيره قوي بتساعد على ظهور ده وزياده ده. 90% من الموضوع ده، او من الناس اللي بتعاني من ظهور الاورده العنكبوتيه، بيكون الموضوع عندهم جيني او وراثي، وده مش شرط ان هو مجرد الولاده فتظهر، لا، في ناس الموضوع بيتاخر عندهم وبيظهر في مواقف معينه. تاني سبب، كونك انثى، ده في حد ذاته يخليكي معرضه ضعف الرجاله ان يظهر لك الاورده العنكبوتيه دي. كمان الحمل وزياده الوزن من اكتر الاسباب اللي بتظهر معاهم، او اكتر حالات كده بتظهر معاهم الاورده العنكبوتيه دي، بسبب ان وزن الجسم بيكون ضاغط عليهم، فبيخليهم خارجين كده ناحيه الجلد، وكمان بيتوسعوا. وفي ستات كتيره بعد ما انتهى الحمل بتلاحظ ان الموضوع خف ورجعت شويه لطبيعته. كمان البنات اللي بيخسوا تاني، فهتلاقوا فعلا في تحسن كبير في موضوع ظهور الشعرات الدمويه دي. كمان بعض الادويه الهرمونيه، سواء ادويه منع الحمل او الادويه اللي بتتاخد اثناء فتره انقطاع الطمس، برضو لقوا ان هم من الحاجات اللي بتزود ظهورها. طبعا كمان من اهم الاسباب اصلا السن، لما بنكبر في السن كل حاجه بتضعف، والصمامات اللي بتساعد على حركه الدم بانتظام، والعضلات اللي بتدعم الاوعيه دي بتضعف، فده بيسبب ظهورها. كمان الناس اللي بتقف فترات طويله زي ما اتفقنا، بتبقى البدايه في مشكله بسيطه في الشعرات الدمويه، بعد كده الموضوع طبعا اللي بيكون ظاهر اكتر هو الدوالي. كمان الناس اللي بتكون ظاهره لها في الوش، فنخلي بالنا جدا من التعرض للشمس، من اكتر الحاجات اللي بتزودها، ولازم نحط صن بلوك واحنا نازلين. الكورتيزون ثم الكورتيزون ثم الكورتيزون، بلاش ناخد كريمات او ادويه فيها كورتيزون بدون الرجوع للطبيب، لان احنا اتكلمنا في الموضوع ده كتير قوي، ان الكورتيزون اصلا بيرقق الجلد وبيسبب ظهور الاوعيه الدمويه، وخصوصا في الناس اللي بتلاقيها في الوش اللي بيستخدموا التركيبه الثلاثيه للتفتيح والكلام ده كله.
بالنسبه للعروق العنكبوتيه فهي للاسف ملهاش كريم تجميلي او كريم احطه عليها فتختفي، لكن ليه حاجات تانية ممكن نعملها عند الدكاتره، حاجات بسيطه قوي هنقولها كمان شويه. لكن في رايي ان انا شايفه لو انت عندك العروق دي بشكل بسيط شكل صغير، نحاول نتاقلم مع شكلها ونعمل النصايح اللي اقول عليها دي انها تمنع انها تزيد او تحاول تحسن منها. زي ايه النصايح دي؟ رقم 1، لو انت عندك زياده في الوزن لازم تخسي، اتفقنا ان ده طبيعي هيقلل من الضغط عليها فهتقل ظهورها. كمان لو انت من الناس اللي ما بتتحركش كتير، لا لازم تحركي، لازم تمارسي رياضه. الرياضه عامه بتظبط الدوره الدمويه في الدم وما بتخليش فيه ركود كده في الدم في العروق فتظهر. كمان كورتيزون اتفقنا ما ينفعش خالص استخدمه الا لو الدكتور كاتبه. تعرض للشمس هحاول اقلل منه على قد ما اقدر. احط سان بلوك وانا خارجه لو انا الموضوع عندي مشكله اساسيه في وشي، او لو حتى مفيش مشكله لازم احط سان بلوك وانا خارجه. كمان الناس اللي بتتحرك او يعني شغلها زي مثلا شغلي في الصيدليه كده لازم افضل واقفه فتره طويله، يا ريت اول ما نروح نحاول ان احنا ننام على ظهرنا نرفع رجلنا لفوق، ده هيساعد شويه في ان الدم يرجع وما بقاش راكد في الرجل. وكمان الناس اللي بتظهر عندهم بقى في الرجل من تحت وخايفين من الدوالي يبتدوا يلبسوا شراب دوالي، هيساعدهم جدا جدا. بالنسبه بقى للعلاج التجميلي للاورده العنكبوتيه او الاوبشن بيلجأ له دكاتره كتير قوي ومن زمان، وهو الحقن. بيحقن الاورده الصغيره دي بمحلول مركز من الاخر كده بيبوظها، بيعملها تليف، بيخليها تلتهب وتبوظ كده، فخلاص تبتدي واحده واحده تختفي. وما تقلقوش على الدم اللي كان ماشي فيها عادي بيشوف له طريق تاني. مش كل الناس بتحل عندهم من جلسه واحده، ممكن يحتاجوا مثلا من 3 ل 5 جلسات حقن كل 6 أسابيع علشان يقضي عليهم كلهم، طبعا حسب الكميه الموجوده. لو في كميه كبيره بتحتاج كذا بس جلسه. الموضوع بيكون فيه الم شويه اثناء الحقن، الم بسيط وبعدها شويه تورم واحمرار وبيروح. تاني اوبشن هو الليزر، وفي رايي ان هو افضل كمان من احسن الطرق، بس هو مشكلته مش بينفع غير بس مع الحالات الخفيفه والحالات المتوسطه. بنفس الفكره الليزر هنا بيبتدي يعمل تلف برضو للاوعيه دي، ومش كل الناس بتحتاج برضو جلسه واحده، لا ممكن من 3 ل 5 جلسات، جلسه كل شهر. ونخلي بالنا ان الليزر هنا مختلف عن ليزر ازاله الشعر والفراكشنال ليزر. في ناس فاكره ان هعمل ليزر ازاله الشعر فيروح، لا ده نوع تاني من الليزر بيعتمد ان هو بيستهدف اللون الاحمر او يبتس بواسطه اللون الاحمر، فبيشتغل بقى ان اللون الاحمر اللي في الاوعيه دي تمتصه ويشتغل عليها. دول اشهرهم والاكثر استخداما. في طبعا تقنيات تانية زي الفوم سكليروثيرابي، وفي ان يحصل استئصال للاوعيه نفسها لو كبيره، ودي بتحصل ساعات كمان في الدوالي لو يكون الموضوع صعب بقى ومش قادرين يحلوه بالتقنيات. لكن اول تقنيتين اللي هو الحقن بالابر والليزر دول اشهر طرق. وطبعا اللي هيحدد ده كله هو الطبيب المختص. لما حضرتك كده تكشفي عند الدكتور اوعيه دمويه يبتدي يحدد لك ايه المناسب ليكي. لكن انا في رايي ان الموضوع ان شاء الله لو بسيط نحاول نتقبله ونتقبل شكلنا بالشكل الجميل ده، جزء من جسمنا عادي، كلنا عندنا كده، مفيش حد جسمه كامل. ونحاول نعمل النصايح والرياضه ونقلل وزننا، هتلاقوا تلقائي كده لو انتوا طنشتوها هتبتدي تختفي واحده واحده. وكده يكون فيديو النهارده خلص، يا رب يكون عجبكم واستفدتم منه. لو عندكم اي اسئله سيبوها تحت في الكومنتات وقولوا لي اقتراحاتكم للفيديوهات الجديده اللي انتوا عايزينها. اشوفكم الفيديو الجاي على خير، ودمتم حلوين وفاهمين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.